ابو عباس. نعم. اريدك تسولف الموقف ذاك اليوم من رحت للفاتحه بالناصريه. بعد فين اروح الفواتح؟ من وراء الفاتحة العقلية. سولف والله، تعال سولف ايش صار والله يا عندي ابن عسكري. اي. عنده صديقه وياه. خوش. اخو صديقه متوفي. قال ابويا تروح للفاتحه؟ قلت ابويا والله ما اقدر، انا اريد توجعني. قال ابويا فشيت والوالد كلها تعرفك. ايه. مشينا اخوي، وين هي بالتضحيه الفاتحة؟ حكي عدل. اي مشينا طب منا اطلع منا ونسال وين الفاتحة؟ وين الفاتحة؟ قدامكم وصلنا الفاتحة. شادر مبني منا وصار هوسف. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، حيا الله ابو عباس. هذا عرفنا على اليوتيوب. المهم ايه. طب الفاتحة، قبل لا اطب الفاتحة مسلم بكى ابني آه. صديقه متوفي. خطيه. بكى يا اخوي يبكي. ابو عقيل. إيه، عقيل وحنين، الله والله رسولك حنين. ايه. الله يرحمه. إيه، لا. بكى انا من يمي. ايه. هسه الولد لا اعرفه لا ايش ما انا بكيت. بجيت على مبكى ابنك. بكيت على مود مسلم. إيه. بكيت جو دخان قالوا على الفاتحة، قلت خلنا نبكي وياه فرد نوم. خوش. قاعد اخوي قرأ الفاتحة، الله بخير الله بخير، جابوا لنا القهوة جابوا لنا الشاي. إيه. شو هذا الولد صاحب مسلم ابني ما هو بالفاتحة. ايه. واد ما نعرفه بس هم يعرفونه على اليوتيوب. خوش. هو فكر اكو قطعه منها شو صار صفح. ايه. وقالوا هاي القطعة ام احمد. محمود. وانا تقول ام احمد. ايه. شو وين هذا العسكري؟ يعني مو هي الفاتحة. لا وجهي وين؟ وحق الله والله. والله سويت. العظيم يابا طلعنا. ايه. بعد قال عم هاي السالفة، قال كان مش قال عم ما في يشيلون الوالد. ايه. اليوم خذ صور وياه بالشارع. ايه. من الفاتحة. شافوا الفاتحة وين؟ قال الفاتحة بجامع ما يسموه جامع نسيته. ايه. رحنا همينا اخي طبينا تلقونا هم قعدنا وهذا مشي يسلم على الوادم صاحب مسلم ما هو ما تلقانا وحق ابو فاضل عباس وطلعت فاتحة مال المرة هم اسمهم علي. حق ابو فاضل ما جلت لكم. قلت له هو المسلم شو تشيري؟ واحدة خابره كذا بغيت وين فاتحتكم خابره ايه. حتى نروح. قلت قال دقي علي الجهاز مغلق. قلت له فوت مال النسوان وانا بيت شغله وراي. ها.